بتمنى أنه يكون عندي حديقة يكون بها مراجيح وألعاب ونرجع على بلدنا. بتمنى أن يكون عندنا تلفزيون. بتمنى تكون عندي بسكليتة، وبتمنى تخلص هالحرب. هاي. بتمنى يكون عندنا مدرسة ونطلع على المدينة هيك نشوفها ونشوف الشجر ونشوف السيارات، ونكون عندنا دار هيك حلوة بهالمدينة. نتمنى نروح على المدينة، نطلع من المخيم ونروح على المدينة، تعال نروح على الحدائق ونشوف ألعاب.